السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحها في قناه كراسه بايما. هذه القناه اللي متخصصه في دروس موجهه للستاجير ديال التكوين المهني بالاساس والطلبه اللي عندهم تخصص اقتصاد في لافاك. باقين في الماركتينغ استراتيجيك بلو اكزاكتومون شابيتر نيميرو 6 وكنشوفوا لي غران شوا استراتيجيك. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نحاولوا نركزوا على لي استراتيجي انتر اونتربريز. طبعا كما جرت العاده غادي نحاولوا اننا نجاوبوا على هاد جوج ديال الاسئله. السؤال الاول غادي يكون كيس كون فو دير بار لي استراتيجي انتر اونتربريز، والسؤال الثاني كال سون سي استراتيجي. طبعا في الفيديوهات السابقه كنا شفنا دو غروند كاتيجوري، شفنا لي استراتيجي انتر سيكتور ولي استراتيجي انتر سيكتور. هاد لي استراتيجي انتر اونتربريز كيجيو بين هاد لي دو catégories. Donc ce sont des stratégies de partenariat, de coopération avec différentes entreprises qui disposent d'activités complémentaires et qui cherchent à dégager des effets de synergie. Donc à travers les stratégies, on cherche à faire quoi? On cherche le partenariat ou la coopération entre différentes entreprises qui disposent d'activités complémentaires. اللي عندهم يعني أنشطة تكميلية، شيء كيكمل شيء. Et qui cherchent à dégager bien évidemment des effets de synergie, un effet de synergie. شنو هما les stratégies? Alors عندنا deux catégories. عندنا tout d'abord les stratégies d'impartition ولا de coopération ولا de partenariat. هنا بحال اللي غادي نقولوا السؤال اللي كنا طرحناه في ذاك الكاتيجوري ديال لي استراتيجي انترا سيكتور، كان واش الشركه باغا تركز غير في سيكتور واحد؟ اذا كان الجواب وي، دونك عندنا اون ليست ديال لي استراتيجي انترا سيكتور. ولكن بعض المرات حنايا غادي نديروا داك لاناليز ديال لا شين فالور ديال البورتور، وغادي نلقاو بان في وسط هاد يعني لا شين فالور ديالنا كاينين كيلكو اكتيفيتي اللي ما كيجينيريوش واحد لا فالور اللي هي كبيره. دونك علاش لا اون دو سي اكتيفيتي يمكننا نسوتريتيوها ولا يمكننا نديروا لا l'externalisation يعني à d'autres entreprises et à d'autres partenaires. Donc هنا كنهضروا على دي استراتيجي d'impartition, de coopération ou de partenariat. وعندنا la deuxième catégorie, donc كنهضروا على les stratégies de croissance externe. هنا غادي نشوفوا يعني المفهوم ديال la fusion absorption, l'apport partiel d'actifs. Donc غادي نحاولوا نشوفوا هاد les opérations اللي هما principalement ce sont des montages يعني financiers et juridiques. Donc غادي نحاولوا نشوفوا حتى هما لي زافونتاج ديالهم و لي ريسك ديالهم بالنسبه لكم. Alors donc غادي نبداو tout d'abord par les stratégies d'impartition, de coopération et de partenariat. Donc on distingue quoi? On distingue عندنا tout d'abord relation client-fournisseur. Ça veut dire que عندنا un client غادي يمشي عند un fournisseur غادي يعطي له un cahier de charge وغادي يقول له عافاك بغيتك تصنع لي هذا لو برودوي بهذه الطريقه هذه. Donc هنا un contrat de coopération, de collaboration entre clients et fournisseurs. عندنا la sous-traitance وعندنا la co-traitance. La sous-traitance غادي نعطيو يعني الشركه غادي تعطي واحد شركه واحده اخرى une partie de sa production اللي هي تكلف بها. ولا لا co-traitance يعني واحد المجموعه ديال الشركات غادي يتعاونوا فيما بيناتهم باش في الاخير نخرجوا واحد المنتوج اللي هو نهائي. ليكسترناليزاسيون بحال مثلا ملي غادي نديروا لاناليز ديال لا شين فالور دو بورتور غادي نلقاو بتيتر لاكتيفيتي ديال لا كونطابيليتي هي واحد لاكتيفيتي qui ne génère pas يعني une valeur ajoutée اللي هي كبيره. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va garder يعني le métier de ou le département de comptabilité en interne pour faire quelques travaux, mais on va externaliser un expert comptable ou un comptable agréé l'activité de comptabilité. La concession par exemple une marque بحال مثلا لي كونسيسيون اللي كنعرفوهم ديال لي مارك دوطوموبيل، يعني الشركه اللي كتصنع السيارات لي مارك رونو بيجو فورد مرسيدس اتسيتيرا كيعطيو لا كونسيسيون ا دوطرز انتربريز هما اللي كيتكلفوا باش كيبيعوا المنتوجات ديالهم. اي فينالمون لا فرانشيز دونك كوم كونسيبت وان عندنا un franchiseur ou un franchisé. Le franchiseur كيعطي un concept un franchisé يعني كيعطي له الحق انه يستغل داك العلامات التجاريه ديالو. بحال اكزامبل مثلا ديال ماكدونالد ولا دوطخ زيكزامبل. يعني ماكدونالد ماروك باغ اكزامبل راها غير يعني فرانشيز، الشركه الام كاينه او زيتازوني عاطيه الكونسيبت من الشركه اللي كاينه هنا في المغرب واللي كتستغل داك العلامات التجاريه ديال ماكدونالد ونفس الكونسيبت يعني لي ريستورون كيفاش خصهم يكونوا لي منيو ايتترا. هادشي كامل كيجي
من الشركة الأم avec bien évidemment quelques adaptations. Donc هنا كنديروا un contrat de franchise ou là le concept de franchise. Donc طبعا هاد les formes de partenariat عندهم des avantages وعندهم des avantages وعندهم des inconvénients. Alors premièrement les avantages, la réduction des coûts. Donc madame أننا كنديروا يعني داك l'analyse de la chaîne de valeur de porteur. كنحاولوا نخرجوا شنو هما لي زاكتيفيتي اللي كيجينيريو بلوس دو فالور اجوتي وكنحاولوا كذلك اننا نخرجوا لي زاكتيفيتي كي نو جينير با يعني de valeur ajoutée. Donc automatiquement là هادشي هذا ça va nous permettre de faire quoi هاد les stratégies inter-entreprises, plus exactement des stratégies de partenariat, ça va nous permettre de réduire les coûts. هنا كاينه هذه المساله ديال حنا كنا شفناها في يعني في دوطر فيديو اللي سبقنا طرحناهم ان لا تاي دو لونتربريز ملي كتكبر لا ستركتور دي شارج فيكس حتى هي كتكبر. مي لو فيت اننا ملي كنديليغيو اون بارتي ديال ولا اون اكتيفيتي في لونتربريز اللي ما عندهاش واحد القيمه كبيره وكنخرجوها بحال مثلا النيتواياج اندستريال جارديناج سيكوريتي ايتترا كنديليغيو هاد لي بارتي ا دوطر زونتربريز اوتوماتيكمون لي بري اكستيريور سون بلو كومبيتيتيف كو لي كو كو لون سوبورتوري سي كونسيبسيون انترن. يعني اذا تكلفنا حنا بذاك المساله اون انترن تقدر تقام علينا بلو شير بحكم انها واحد لاكتيفيتي اللي ما داخلاش في لو كور دو ميتي ديال لونتربريز. عندنا كذلك هاد لي فيت اننا كنسوتريتيو ولا كان اكسترناليزيو دونك سا نو بيرمي دو ريدوير لا كومبلكسيتي دو لورغانيزاسيون اوتوماتيكمون لا ستركتور دي شارج فيكس غادي تنقص. خلاص ليفي دو سينرجي يعني غادي يكون سي تو تافي نورمال. دونك ليفي دو سينرجي كل واحد مركز على الكور دو ميتي ديالو. اللي كيدير السيكوريتي راه كيدير السيكوريتي، اللي كيدير الجارديناج راه كيدير الجارديناج، اللي كيدير نيتواياج اندستريال كيدير نيتواياج اندستريال، والشركه اللي كدير ترونسبور البيرسونيل كدير ترونسبور البيرسونيل، والشركه اللي كتصنع راه كتصنع. يعني كاين واحد ليفي دو سينرجي كل شركه مركزه في المجال ديالها. خلاص لي نيغوسياسيون بعض المرات كيكونوا بلو سامبل افيك ان بريستاتير اكستيريور. يعني ملي كنحتاجوا externaliser ولا هذا دونك لي نيغوسياسيون سون ترو يعني سون سامبل. ما نحتاجوش نديروا لي انفستيسمون، ما نحتاجوش يعني ندخلوا في واحد المجموعه ديال المسائل. دونك هادو هما لي زافونتاج ديال هاد لي استراتيجي inter-entreprise. Mais n'empêche qu'il y a des risques, le risque de dépendance dans la négociation, le risque de déséquilibre dans la puissance des partenaires. الفكرة هو أن la dépendance ولا déséquilibre بعض المرات les partenaires كيكونوا ما عندهمش نفس لاطاي وضروري داك الشركة الكبيرة كتتحكم في الشركات الصغار. وهنا داك لو ريسك كاين هذا لو ريسك ولا لو ريسك دو ديفايونس فينانسيير اي دو ديبو دو بيلون ايفونتويل. داك الشركه الكبيره اللي حنا خدامين معاها دارت فايت دونك غادي تجر معاها لي بريستاتير اللي دارت لهم اكسترناليزاسيون كاملين. Donc, il y a le risque que le partenariat soit le prélude d'une prise de participation ou d'une absorption. يعني داك البارتناريا في الديبار راه غير مثلا الشركه داك الشركه الكبيره دارت بارتناريا مع اون اوتر انتربريز اون بيتيت انتربريز باش تصنع شي حاجه بحكم ان داك الشركه عندها واحد التكنولوجيا اللي الشركه الكبيره ما عندهاش. مي هي هاد اكسبري هاد الشركه الكبيره باغا تدخل في هاد البارتناريا علاش؟ غير باش تخلق هاد لا ديبوندونس. وملي غادي تخلق هاد ديبوندونس وديزيكيليبر اوتوماتيكمون غادي تستحوذ على داك الشركه دير اون ابسوربسيون ديال داك الشركه. دونك هادو ما سو سون دي ريسك كي فو بروندر اون كونسيديراسيون دونك افون يعني de prendre la décision de choisir une telle stratégie ou une telle forme de partenariat. Donc هذا فيما يخص la première catégorie. وعندنا deuxième catégorie ديال les stratégies اللي كنسميوهم les stratégies de croissance externe. On va parler de deux concepts. Premièrement, on a la fusion. Deuxièmement, on a l'apport partiel d'actifs. Alors, ملي كنقولوا la fusion, خصنا نهضروا على جوج د الحاجات. عندنا fusion وعندنا fusion absorption. Alors, الفرق اللي كاين بيناتهم fusion هو مثلا عندنا شركه A وشركه B بجوج بهم غيقرروا انهم يديروا لا فيزيون اندماج وغيخلقوا واحد الشركه سي والشركه بي غادي يسدوها والشركه غادي يسدوها والباتريمون ديالهم كامل غادي يتجمع في شركه جديده اللي غتكريا اللي سميتها سي. سينو في لو دوزيام سيناريو دونك فيزيون ابسوربسيون عندنا شركه A وعندنا شركه B. دونك شركه A كتستحوذ على شركه B كنسدو الشركه B وشركه A كتاخذ يعني الباتريمون ديال الشركه B. دونك هنا كنسميوها فيزيون
à absorption. Donc, c'est une stratégie de croissance externe. On va bien évidemment les avantages ou les inconvénients de la stratégie, ou les risques de la stratégie. On a un rapport partiel d'actifs. On a شركة A par exemple, شركة B, بجوج بهم غادي يقرروا انهم يخلقوا شركة C وياخذوا une activité مثلا من الاكتيف ديالهم, une activité من الاكتيف ديالهم وغادي يدخلوها في الشركة C. والشركة A غادي تبقى والشركة B غادي تبقى والشركة C اللي غادي تنشأ من جديد. دونك كتسمى apport partiel d'actifs. دونك شنو هما les avantages ديال هاد الاستراتيجي؟ Tout d'abord, on a la rapidité d'action de la croissance externe. يعني أنا واحد شركة متخصصة في واحد المجال بغات انها يعني دير داك غابيدمون يعني تكبر لا طاي ديال الشركه ولا تستحوذ على واحد النشاط واحد اخر اللي هو فينالمون كومبليمونتير بالنسبه للنشاط ديالها بحال ليكزامبل مثلا ديال جوجل اللي استحوذت على واحد المجموعه ديال بحال استحوذت على يوتيوب ولا فيسبوك اللي استحوذ على الواتساب. دونك هادو كاملين شركات يعني كبار اللي فينالمون استحوذوا على شركات وحدين اخرين شراوهم. دونك بالنسبه لهم سي فاسون ولا فيسبوك مع الانستغرام كذلك هذه بالنسبه لهم سي فاسون باش انهم شركات كيكبروا بواحد السرعه. كاين لاكسي رابيد ا دو نوفو سيكتور با سي تو تافي نورمال. انا غادي نشري شركه غادي نستحوذ عليها داك الشركه متخصصه في المجال ديال البناء. دونك اون فوا غادي نشريها فانا غادي نرجع خدام في داك الشركه اللي غادي نرجع خدام في داك السيكتور داكتيفيتي ديال البني بحكم داك الشركه اللي شريتها عندها ديجا ان كابيتال ماتيريال اي ماتيريال واحد التجربه واحد كاينين دي كادر كاين ان كابيتال في داك المجال. كاين لا ميتريز رابيد دو سافوار فير دو بريفي تكنولوجيك سي تو تافي نورمال. دونك جوجل مع واحد المجموعه ديال الشركات اللي شراتهم اللي كانوا كيطوروا واحد النوع ديال التكنولوجيا دونك استحوذت عليهم اوتوماتيكمون ملي كنشريو شركه فاحنا كنشريو لو سافوار فير ديالها كنشريو لي بريفي ديالها ايتترا. كاين لا بوسيبيليتي دو كونتورني لي باريير ا لونطري دان سيكتور او دان بيي دوني. بعض المرات كاينين بعض الدول ولا كاينين دي سيكتور اللي هما عندهم دي باريير ا لونطري سوا دي باريير ا لونطري جوريديك ولا يعني ما يمكنش ندخلوا لذاك المجال حتى تكون عندنا الرخصه. مثلا ليكزامبل ديال جو دي نيمبورط كوا باغ اكزامبل الاتصالات الدومين ديال الاتصالات فهاد الدومين هذا كي عنده دي باريير ا لونطري ما يمكنش يعني اي شركه واخا عندها راس المال ولا عندها الاموال ما يمكنش تجي وتانستالا في واحد الدوله معينه خاصها تاخذ واحد الرخصه وغالبا داك الرخص كيكونوا محدودين يعني 3 ولا 4 ديال الرخص ماكسيموم. دونك باش ندخلوا لذاك الدوله معينه شنو غادي نديروا غادي نشريو اسهم ديال داك الشركه ديال الاتصالات حتى نفوتوا 50% واذا فتنا 50% فاحنا غادي نستحوذوا على داك الشركه. لي ريسك دونك لو ريسك ديشيك دو لوبيراسيون دو بريز دو كونترول وي كاين هذا لو ريسك هذا واننا ملي غادي نديروا لا بريز دو كونترول تكون كاينه اون ريزيستانس من داخل ما باغينش يعني ان شي واحد يستحوذ عليهم. لو ريسك دو ديتيريوراسيون دو لا سيتوياسيون فينانسيير. شركه هذا ليكزامبل هذا معروف يعني في المغرب ديال كوماريت مع كوماناف شركه ديال النقل البحري كان عندها مشكل ملي شرات كوماريت اون بارتي من لي زاكتيفيتي ديال كوماريت حتى هي جرات هذاك كوماناف يعني بحكم لا سيتوياسيون فينانسيير ديالها ما كانش قادة انها تيكيليبري لو بيلون دونك اوتوماتيكمون دابا كوماريت يعني راه دارت فايت. دونك كاين لو ريسك ديال لا كومبلكسيتي خلاص سي تو تافي نورمال. هنايا راه كنهضروا على لا طاي دو لونتربريز اللي غادي ترجع كبيره وملي غادي ترجع لا طاي دو لونتربريز كبيره يعني لا كومبلكسيتي دو لورغانيزاسيون غادي تطرح دائما وهاد لو ريسك دائما غادي تطرح. دونك هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم. حاولنا اننا نشوفوا يعني نجاوبوا على هاد جوج ديال الاسئله. السؤال الاول كان كيسكون فو دير بار لي استراتيجي دانتر انتربريز والسؤال الثاني كان كيل سون استراتيجي. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا بزاف في هذا الفيديو ديال اليوم. اذا كان عندكم شي سؤال ولا شي حاجه ما واضحاش نتمنى انكم تخليوها لي في لي كومونتير غادي نحاول انني نجاوبكم عليها. ومن هنا الفيديو القادم نتمنى نلقاكم بالف خير.